اذا مشاهدينا الكرام، مشاهدي جريدة اسفي جود، اسعد الله صباحكم من هنا من مدينة اسفي، وبالضبط من قاعة الكارتينغ. اذا لا زالت مجهودات السلطات المحلية متواصلة منذ ساعة الفاجعة لحدود الساعة، وهذه الساعة اللي هي كنقولوا ساعة الحسم، انه تنهي الجدل، انه اليوم الحكومة تشرع في تنزيل برنامجها الحكومي تنفيذا للتعليمات السامية لصاحب الجلاله الملك محمد السادس نصره الله وايده. يعني الاسر المتضررة والمنازل، اصحاب المنازل المتضررة، يعني في الفئة الاولى او الناس اللي يعني دازوا قبل يوم امس، يعني ازيد من 50 اسره اللي استفدت من دعم مالي، يعني مبالغ ماليه على شطرين. الشطر الاول مبلغ 20,000 درهم، والشطر الثاني يعني ملي غادي يواكبوا معهم الاصلاح غادي تزادهم ايضا مبلغ ديال 20,000 درهم. هذه بالنسبة للاسر المتضررة. اليوم من هنا من قاعة الكارتينغ، التجار الباعه الجائلين اللي بالمدخل ديال باب الشعبة والتجار يتوصلون ايضا بمبالغ ماليه هي ايضا في شطرين. الاولى يعني من اجل انه الدعم ديالهم على انهم يسترجعوا الانشطة ديالهم والاصلاح، يعني خصهم يبداو بالاصلاح. وفي الدعم الثاني غادي يكون الدعم على يعني باش يقدروا يشريو السلع ديالهم ويباشروا الانشطة الاعتيادية ديالهم وترجع الروح كما كانت سابقا بباب الشعبة. بالنسبة للناس ديال قرية الخزف اللي جات على اليمين والناس اللي تضرروا، يعني تضرروا بفعل هاد الكارثة وبفعل هاد الفيضان، يعني هما ما تقاسش لهم السلع ديالهم، ما تقاسوش لهم المحلات ديالهم، ولكن وقف لهم النشاط التجاري ديالهم نظرا لانه الدنيا تحبسات. فاكيد ومن خلال معلومات اوليه توصلنا بها انه المجلس الجماعي يوم امس من خلال اجتماع مكتبي كان يناقش طريقه اللي ممكن غيدعموا بها هاد الناس. السلام عليكم سيدي، بخير؟ صحيحه مزيان؟ انت من التجار؟ لا متولي، باقي مستافدش انا. مازال؟ باقي كنتسنى في السليه. كتسنى النوبة ديالك. المهم انتم كي جاكم هذا الشيء؟ انتم معنا على البث المباشر، الوجه ديالك ما كيبانش ولكن الصوت ديالك كيتسمع. يعني كي جاتكم هاد، يعني كي تلقيتوا هذا الخبر؟ يعني الحمد لله، الحمد لله على كل حال. يعني اعانه ملكية. الحمد لله، الله ينصر سيدنا الله يخليه لينا. تبارك الله عليكم، تبارك الله عليكم. كنتمناو لكم عوده ميمونة ان شاء الله وترجع الحياة كما كانت عليه سابقا. الله يعاونكم والله يعوضكم خير يا ربي. امين امين يا ربي امين. اذن الكل متجند هنا بالكارتينغ، العملية تمر بتنظيم محكم كيشرفوا عليه رجال السلطة المحلية. يعني ما يمكنش انه نوصلوا لهذه اللحظة هذه وما نشكروش بزاف ديال الناس اللي منذ وقوع الفاجعة ديال الفيضان وهما واقفين ومتجندين، على راسهم السلطات المحلية، رجال الامن الوطني، القوات المساعدة، اعوان السلطة، الوقاية المدنية. يعني مجهودات كبيرة دارت، مجهودات كبيرة دارت، وهاد الناس هادو يعني ضربوا تماره ديال بصح. فكنقولوا لهم شكرا من القلب، لانه من لا يشكر الناس لا يشكر الله. فمن الواجب ديالنا اننا نسميو الاشياء بمسمياتها، ماشي دائما غادي نقولوا بانه راه الناس ما خدامينش ولا الناس ما دايرينش. بالعكس، الناس كانوا واقفين ومتجندين ومازال واقفين ومتجندين ان شاء الله حتى ترجع الحياة كما كانت عليه سابقا. لانه اليوم اكتشفنا وبالملموس انه المنطقة ديال الشعبة قلب نابض بالاقتصاد ديال المدينة. يعني شفنا واحد الركود وواحد الحركة اللي وقفات في جميع ارجاء المدينة. يعني اليوم باب الشعبة نعترفوا انه راه العديد من الاسر بمدينة اسفي كتعيش من ديك المنطقة. الله يعوض هاد الناس خير، وكنتمناو ان الحياة ترجع كما كانت عليه سابقا، لانه والله الا شيء يحز في النفس وحنا كندوزو من هذوك المناطق وكنشوفوا ذاك الركود، ويعني التجارة وقفات والناس باقا مقلقة. السلام عليكم، السلام عليكم الشريف، سلام. كي داير؟ بخير، لاباس عليك؟ انا ما غنصوركش. انت تاجر؟ لا، عندي خياطة. انت خياط؟ خياط. في باب الشعبه؟ باب الشعب. تبان معنا عادي الا بغيتي تبان. انت مشكل. ماشي مشكل. اذا انت خياط في باب الشعبه، استفدتي اليوم، هاد الشيك ديالك في يديك. كي جاتكم هاد المبادرة هذه؟ اذا دابا اليوم انت تقدر ترجع للحياة كما كانت عليه. هاد الدعم هذا قادكم مزيان مزيان. اي والله يكمل عليكم بالخير والله الله يحفظكم، والحمد لله على السلامة ديالكم، هذا هو المهم. الله يحفظك، السلام عليكم. اذا كنتمناو انه تكون اليوم بداية جديده، لأن بداية جديدة وعوده الحياة كما كانت عليه سابقا. السلام عليكم، بخير، صحيحه، مزيان. افتح لي، افتح لي. انت انا تقدر تدوز معنا، عطينا غير صوتك كاع، غير رايك. الحمد لله على كل حال. اذا انت شنو كدير؟ شنو كنتي كدير؟ خياط. خياط. استفدتوا اليوم؟ استفدنا. الدعم هذا؟ الحمد لله. مازال كاينه شي دفعه اخرى؟ والله اعلم، ما عرفتش، ما في راسي والو. دابا عطاونا هذا الشيء، سلموه لينا حنا دابا. شحال القيمة ديالو؟ ما عرفتش شحال فيه، ما شفتوش. وقلب زعما ما تشوفش. لا، ما انا بغيت نخليه. خافتيني ندوه ها. شحال فيه، نكذب عليك. ديروه في جواره، باقي في جواره. ياك، والله يكمل عليكم بالخير، ان شاء الله يكون خير ان شاء الله. انت خياط، يعوضك على الضرر اللي كان عندك وعلى ان شاء الله، واخا الحمد لله شويه. يرجع شوية الاصلاح. دابا بلاد مولعه كاع هاد الايام. نتصورك عادي تبان؟ خلينا. عادي، ماشي اشكال. وانت دابا ماشي شي حاجة اللي هي. اذا الحياة وقفات عمي. وقفات في المدينه، حقيقة هي هذه. من الكارثة الاولى وقفات الحياة دابا، ونتمنوا من الله خير، والله يجعل البركة في سيدنا نصره الله. الله يحفظو، الله يحفظو، الله يحفظك ليا، الله يبارك فيك، بارك الله عليك. السلام عليكم، كي داير؟ راك عارفني ما كنقولش. لا ما غتصورش، لا ما غنصوركش، لا انا عارف داكشي علاش انا اصلا دورت الكاميرا. صحيحه، بخير؟ هانية، امورك بخير وهذاك. انت تاجر شنو؟ انا تاجر. تاجر، سلمتي الشيك ديالك؟ ايه. اذا شنو تقول لنا بهذه المناسبة والله هذه؟ ينصر سيدنا، شي حاجة من غير هادشي ما نعرف ما نقول. شكرا لسيدنا على الدعم. هي ياك؟ اللي كاين. حنا المهم هو انه ترجع الحياة. لا بد، لا بد. وترجع التجارة كيف ما كانت. هذاك الشارع ما كاين والو. الله يكمل عليكم بالخير، الله يحفظك، الله يحفظك، الله يبارك فيك. السلام عليكم، استفدتي؟ خديتي الشيك ديالك؟ شفتيه؟ لا مزيان. شوفيه. مرحبا. انت شنو كديري؟ انا كنصب الحلوى. في باب الشعبة؟ في باب الشعب. واش كتبيعي الكاك وداك الشيء ولا؟ كنبيع الحلوى، لوز، ماسابان، كاع كلشي كندير. اذا القيمة ديال الدعم وقيلا شي هي على دفعتين، يعني 15000 درهم دابا و15000 درهم في المرة الماجيه. هذا من اجل الاصلاح. من اجل الاصلاح. والمحل قاده 15000 درهم ان شاء الله في les retouches وداك الشيء ديالو. اللهم لك الحمد والشكر. شنو تقولي لنا بهذه المناسبة؟ شنو نقول لك اخويا، كنشكروا صاحب الجلاله محمد السادس، الله ينصرو والله يطول لنا عمره، وكنشكروا الناس، كنشكروا جميع الناس اللي وقفوا معانا. هادشي اللي نقول لك اخويا، والله يرحم الوالدين، جميع الناس اللي شنو نقول لك، لقيت شي مشاكل، لقيت كلشي، وقفوا معايا، بزاف الناس وقفوا معايا. تبارك الله عليك. الحمد لله، الله يرحم الوالدين. اذا كنتمناو ترجع الحياة وترجع الحلوة كيف ما كانت. دابا ما كاين غير شي تبدا تصايب الحلوة هو الاول، ياك بعدا؟ كنتمناو غير باب الشعبة ترجع كما ان شاء الله غيكون غير خير. ترجع باب الشعبة كما ان شاء الله. تبارك الله عليك، تبارك الله عليك، الله يحفظك، الله يحفظك. اذا هادو هما العبديات المكافحات اللي كيخدموا وتبارك الله كيشرفونا، واكيد l'art culinaire ديال اسفي معروفة، والحلويات ديال اسفي معروفة، الكعك ديال اسفي معروف، فاكيد بزاف الناس كيزاولوا هاد المهنة هادي في التجارة في هاد المناطق، فاكيد حتى هما كانوا من بين المتضررين واليوم حتى هما السبب. اذا اكيد غنبغي نقول واحد الشهادة في حق السيد القائد اللي مر دابا، اللي هو السي سعيد، اللي منذ وقوع هذه الكارثة وهو واقف ومتجند، فزعما تحية ليه. السلام عليكم. كي داير؟ بخير، الله يحفظك. تبان معايا؟ مرحبا. شنو كدير؟ شنو كنتي كدير؟ لا زعما تاجر، شنو؟ ها حلاقه، مزيان. اذا استفدتي اليوم من الدعم، ما غاتمشي تصلح هو الاول. نشوفوا الشيك. 10 ملايين. 15000 درهم ايضا دفعه اولى، و15 درهم، 15000 درهم دفعه ثانية كتعويض. اذا هذا بالنسبة للناس اللي كيمارسوا الحرف. شنو تقول لنا بهذه المناسبه؟ الله يشافي سيدنا، 10 ملايين. تبارك الله عليك، وان شاء الله نجيو عندك الصالون، الله يسخر. راه عيط عليا دابا واه. اذا كنلاحظوا حتى الوجوه ديال الناس تبدلات، لان هو الفرحة عمت منذ يعني صدور القرار الملكي في انه هو الناس يتعوضوا. فاليوم فاش تعوضوا الناس اكيد كنشوفوا ابتهاج وفرحه اللي رجعت الوجوه ديال الناس. سيد الرئيس، سيد الرئيس، سيد الرئيس، وسيد الرئيس وممثل التجار، واحد الدقيقة الله يخليك، انت معنا عبر البث المباشر. دقيقة دقيقه، الله يسهل عليك، انت معنا عبر البث المباشر، فزيد زيد، تفضل تفضل تفضل. اذا بعد ما سمعنا ارتسامات ديال التجار والفرح ديالهم بهذا القرار الملكي وبهذا التعويض هذا، فمعنا احد ممثلي التجار هنا بمدينة اسفي. اذا اش تقول لنا بخصوص اليوم كنشوفوا عوده الحياة؟ الحمد لله. في وجوه الناس بعدا. الحمد لله. لان هو الناس فاش كيشدوا عاد كيتاكدوا انه هو راه، والصبر شوية الناس، يعني الناس ضروا والحركة وقفات. الحمد لله، هذا واحد اليوم نقدروا نقولوا انه واحد بداية ديال الانفراج باش الحياة ترجع كما كيقولوا الحياة العاديه، وكما كتشوف حتى كل يوم الامور داز في احسن الاحوال وظروف جيدة. اذا كلشي تعوض، التجار كاملين؟ لا، مقسميه من مجموعات، ماشي باقي. يعني كلشي غيتعوض؟ ان شاء الله. يعني اللي تضرر غيتعوض، الناس اللي في جناب السيان، الناس اللي في باب الشعبه، الناس ديال الفراشات تا هما خداو مبالغ ماليه ديال باب الشعبة في l'entrée ديالهم. هذوك دازوا البارح، هذوك بالنسبة للفراشه. بالنسبة للمحلات التجارية بداو فيهم اليوم، ولكن قسموهم groupes، الحكومة الاغلبية تما هما الاكثريه. وانت كيف كتشوف السيوف، الاجواء راه الامور مزيانه الحمد لله، ونتمناو القادم يكون افضل. نتمناو العودة الحياة لباب الشعبة. هذيك المدينة حنا ملي كنتي كتشوفها كل يوم قلب نابض. الله يرضى، لان هي اليوم بان الاثر ديالها، بان الاثر ديالها على المدينه. لان رجعت لينا هذه بحال رجعت المدينة كاملة. تبارك الله عليك. الله يوفقهم، الله يسهل عليهم. شنو تقول الناس اللي واقفين، السلطات المحلية اللي منذ وقوع الفاجعة وهما متجندين، يعني جنود الخفاء، شنو نقولوا لهاد الناس هادو؟ داروا واحد الخدمة اللي هي كبيرة بزاف، يعني حتى في الاحصاء ديال الناس والجرد ديال الناس. نشكروا جميع السلطات الاقليمية على راسهم العامل صاحب الجلاله السي فتاح، لانهم منذ البداية ديال الفاجعة يعني بدوا واحد المجهودات كبيرة من اجل المواكبه ديال سواء التجار سواء السكان، والنتيجة الحمد لله انت كتشوفها بانت على ارض الواقع. والله يوفق الجميع. اللي حنا المهم عندنا حنا مثلا في نهاية المطاف هو ان التجار كاملين يستافدوا، وان التجار كلهم يرجعوا لمحلاتهم في احسن الظروف. شكرا لك، شكرا لك، شكرا لك، والله يكمل عليكم بالخير، وشكرا لكم ايضا نتوما كجمعية، يعني على المجهود اللي كتقمتوا به، فلانه كان الدور ديالكم التنسيق والعديد من الاشياء، فماشي سهل، وهذا هو الدور ديال الناس اللي كيديروا المجتمع المدني، يعني صادقين. فهنيئا الاسفي بامثالك، تبارك الله عليك، تبارك الله عليك. الحاج بخير، السلام عليكم. شنو كنتي كدير الحاج؟ انت عندك شي محل اليوم شنو تقول لنا بمناسبة التعويض؟ الحاج ما كيسمعش مزيان. اذا نحاول مشاهدينا الكرام اننا نسمعوا ارتسامات ديال الناس، نسمعوا الاراء ديالهم ايضا. اذا خصوا لهم ايضا حافلات النقل. السلام عليكم، انت يلاه داخله، ارجع خديتي، اجي اجي معايا، ما تقولي والو، الله يهديك. كي دايرة؟ لاباس عليك؟ شنو كنتي كديري مدينة؟ حلوة الكعك وداكشي درجو، تبارك الله عليك بعدا، تبارك الله عليكم، داكشي اللي كتخرجوا من يديكم حتى هو غزال تبارك الله. اذا اليوم تعوضتوا؟ مبلغ 15000 درهم مبدئيا، يعني باش تمشيو تصلحوا، و15000 درهم ان شاء الله باش تباشروا العمل ديالكم. شنو تقولي لنا بهذه المناسبه؟ شكرا سيدنا، الله يعفو عليه، الله يشافيه، وشكرا لهاد الناس اللي واقفين معنا. تبارك الله عليك، ونتمناو نجيو نلقاو الكعك موجود. الله يحفظك اخشي، الله يكبر بك. اذا مشاهدينا الكرام، الى هنا وكنضرب لكم موعد مع بث مباشر اخر من مدينة اسفي. الى اللقاء مشاهدينا.